السلام عليكم ورحمة الله. بخير، كلشي مزيان. دابا الحمد لله الطريق ديال تيزنيت ان شاء الله دابا مبقاش ليا بزاف. فقت مع الفجر تقريبا، صليت، جمعت حوايجي الصباح، خرجت. انا دابا تقريبا غنكون في اليوم مع 12. انا وصلت تيزنيت دابا الحمد لله والشكر لله. 5 ديال السوايع، 86 كيلومتر من اكادير. الحمد لله والشكر لله على نعمة الصحة والعافية. دابا كنتواجدوا في العين الزرقاء، هذا هي أهم مكان سياحي هنايا في تيزنيت. سبحان الله العظيم، هاد العين وسط المدينة القديمة. هذا مسجد تا هو قديم هنايا، مسجد تيقول ليه الجامع الكبير. هادو هما المساجد اللي كيكونوا قدامين في المنطقة، الجامع الكبير.